Bonjour, جيتكم اليوم une nouvelle vidéo, une nouvelle recette, une recette simple, rapide et efficace pour les enfants parce que c'est la reprise. دخل مدرسي alors حبيت ندير هاد la recette les enfants اللي عندهم la maladie cœliaque اللي ياكلوا sans gluten هكا يدوها comme un goûter معاهم العشرة يدوها لونجا ياكلوها كي يخرجوا لاكور. راح تفيدكم لا recette تاع اليوم هي une recette يعني pour les enfants mais يقدروا ياكلوها الكبار والصغار une recette بزاف بنينه. اليوم حنخليكم على لا recette تاع لي كوكيز ان شاء الله تعجبكم. وحبيت نقول لكم اوسي ميرسي بوكو على لي كومونتير اللي خليتوهم لي في لا ريسيت اللي فاتت تاع الخبز. ميرسي بوكو عجبني الحال سورتو اللي عرفتوا الخبز ديالي ونجح لكم سا مفي فريمون بليزير. ولا اللي ما شافوهاش نخلي لكم لو لين في صندوق الوصف هكا روحوا شوفوها باش يجيكم خبز باغيت سان غلوتين فريمون بنين بزاف هايل. نبداو لا ريسيت تاعنا اليوم. لا ريسيت تاعنا اليوم ما فيهاش حاجات ما فيهاش مكونات بزاف. واش نسحقوا عندنا 50 غرام تاع مارغرين تكون شويه طريه. انا استعملت مارغرين هذه تاع فلوريال سون غلوتين. حبيتو استعملوا اي مارغرين واحده اخرى تكون سون غلوتين المهم تكون طريه. انا خرجتها من قبل شويه باش طرات لي. واش نزيد لها نص كاس تاع سكر غلاس. هنايا اللي يحب تدوبلي المقادير تقدر تدوبلي تقدر دير 100 غرام تاع لا مارغرين وكاس تاع سكر غلاس وكامل المقادير الاخرى تدوبليها كتجيك اون بون كونتيتي وخبيها لونفون تاعك وكل يوم ديلو باش يجيك لو غوتي ساهل اوليو تشري هذوك لي بسكويت تو لي جور. الوغ هنايا بعد ما زدت المارغرين و سكر غلاس عندنا بيضه حبه بيض. انا هنايا الحبابيط تاعي صغيره على بها درتها كامل. اللي تشوف بلي الحبابيط تاعها كبيره تقسمها على زوج دير غير نص حبابيط. هنايا اللي حبيت تخدموا بالفوي تخدموا اللي حبيت تخدم بالباتر انا هنايا حندير غير بيدي. النغيسات يعني فريمون توجديها في 5 مينوت هكا اللي عندهم لا مالادي سيلياك يقدروا ياكلوها ميم بور لي زونفون. يعني انا درت لا فيديو بور لي زونفون باش ما يحسوش روحهم مختلفين على لي زوتر. ندخلو كامل المكونات تاعنا حتى تولي لنا كوم اون بوماد اون كريم. فوالا هنايا بعد ما خلطت مليح سكر غلاس ديالي بالسكر وحبابيط هنا واش ندير نجوز نزيد لي بيبيت دو شوكولا. لي بيبيت دو شوكولا هنايا كانت عندي دي بيبيت دو شوكولا بيوضا بصح الكحوله ما كانوش عندي. الوغ قطعت شويه شوكولا ديريكتومون. هنايا لي بيبيت استعملت شوكو دادا هي سون غلوتين شوكولا نوار دوك نوريكم اللي استعملت وزدت رحيت فوقهم شويه زاز دو سيترون باش ينحي لنا لو غوت على البيض. هنايا قيت 2 مغارف كبار وشيكولا نتوما واش حبيتو. انا استعملت هاد الشوكولا سون غلوتين كاين في لو مارشي الجيريان تلقاوها فاسيلمون. هادي كسرتها مكتوب فيها سون غلوتين مي ما لقيتش وين مكتوب. فوالا مكتوب فيها سون غلوتين هكا باش تكونوا مهنيين. وسكر غلاس نسيت لا وريت لكم سكر غلاس ولا لا. سكر غلاس استعملت المرجان هذا باسكو سون غلوتين. نضل نقول لكم ما ديروش نيمبورط كال سكر غلاس باسكو ميم لو سكر غلاس فيه لو غلوتين. الوغ سي بور سا حبيت ندير لكم اون فيديو فيها كامل لي برودوي سون غلوتين في لو مارشي الجيريان. لي برودوي اللي تقدروا تلقاهم وما على بالكمش اسكو فيهم غلوتين ولا لا في لو مارشي الجيريان. هكا يكون عندكم نظره تكون عندكم اون ايدي سورتو اللي بداو جدد في السيلياك في لو ريجيم سون غلوتين تكون عندهم فكره. دوك بعد ما خلطت
المكونات تاعي. هنا حنزيد لا فارين حنستعمل هذه. تقدروا تقولوا لي كل فارين même pour le pain la dernière fois استعملت هاد لا فارين pain et gâteau رجينات هذيا. ولا عندكم اون اوتر فارين تقدروا تستعملوها نورمال. انا هنا حنستعمل قيس كاس. نورمالمون كاين ميم لا فارين خاصه بلي كوكيز ولي غاتو هادوما ايكو. ما استعملتهاش ديجا، نستعمل هذه قيس كاس نعمروه ونشوفوا لو ميلونج تاعنا اسكو يولي مليح و با. ولا شفنا خاصاتو لا فارين نزيدولو. فوالا نزيدو الكاس تاع لا فارين ديالنا. وهنايا نزيدو ان ساشي تاع ليفر شيميك نواره خميره كيميائيه. ثاني نواره مكتوب فيها سون غلوتين خالي من غلوتين. هايليك كاين دي ساشي ماشي مكتوب فيهم الوغ ردوا بالكم. نزيدو ان ساشي ونخلطوا لو ميلونج تاعنا بالعقل برك. ما كاش بلو فاسيل كو سا، يعني فريمون اون ريسيت سهله. انا هنايا درت لا كونتيتي فريمون صغيره، مي اللي يحب يدوبلي لا كونتيتي يقدر. انا هنا درت غير للام ديالي بو ما مير. انا هنا ا مون افي نزيد شويه لا فارين. فوالا هكا صافي كاس ونص خميره، كاس ونص فارين سون غلوتين. فوالا هنايا بعد ما طميت العجينه تاعي هايليك. هنايا واش ندير، نخليها 5 مينوت في الفريجيدير هكذا، نخليها 5 دقائق في الفريجيدير باش نقدروا نشكلوا الحبات تاعنا فاسيلمون باسكو لا فارين سون غلوتين تلصق. نخليها 5 مينوت ونرجع لكم نكملوها كيف. فوالا هنايا ابري 5 مينوت خليتهم في الفريجيدير، شدت العجينه روحها هكا نقدروا نستعملوها ماش تلصق في اليد. دوكا هنايا عندي سنيوه كنت ديجا درت لها بابي كويسون باش ما تلصقناش لاباط تاعنا. دوكا نجيو نفورميو الحبات تاعنا. هنايا فورميوهم كيما حبيتو كبار ولا صغار. انا حنديرهم اون طاي موين. وما نساوش بلي درنا لهم الخميره لي فيغ شيميك الوغ حيت نفخونا شويه. فوالا يجو فيهم الشوكولا بارتو، يجو بنان. نحط الحبه ديالي في سنيوه هكا، نكمل كامل الحبات تاعي بهذه الطريقه. وهنايا انا حبيت جوغ نمد ان كونساي لي مامون اللي عندها ولادها يقراو في البريمير ولا سوام مازالهم صغار ما يعرفوش صلاحهم شويه. هنايا لا ماما تقدر تروح عند المدير ولا الولي الامر، يروح عند المدير ولا يحاكم المؤسسه سواء المدير للمديره ويهضر معاهم بحضور لا بروف تاني. لازم تكون الاستاذه هكا باش تعرف بلي هذاك ليليف عنده ان كا سبيسيال باللي ما يقدرش ياكل كلش. هكا تقدر هي معاهم تعاونكم تنتبه عليه في لا كلاس اونكو باش واحد يمدلو، باسكو على بالنا حنايا لي زونفون يحبوا يتبادلوا لو غوتي ديالهم، يحبوا يتبادلوا اللومجا. الوغ واحد يقرا حضروا هو يوصي وليدو بيان سور فهموا ولادكم قبل ما يروحوا، سورتو الا كانت لا بروميير فوا تاعو يروح ليكول ولا جور موالف غير في الدار ابخي يروح ليكول يلقى ان اوتر موند، يلقى لي زونفون ياكلوا حاجات فيهم الغلوتين. الوغ يقول لك انا تاني نسيي تو الوغ فهموا لونفون تاعكم بلي ما يقدرش ياكل
مي فهموه دون فاصون ما تخلقولوش عقده انه هو ماشي كيما الاخرين، باسكو هو كيما الاخرين برك يتبع حميه غذائيه. فهموها له بكل بساطه، مي ما ديرولوش عقده بيان سور. ولا ما قدرتوش سيلفو ميم شوفوا مع البسيكولوج، هذه ماشي حاجه عيب ولا سي با اونتو تروحوا عند بسيكولوج نورمال. ولا ما قدرتوش تفهموا لونفون تاعكم ادوا راي البسيكولوج، شوفوا واش تقولكم نصائح. روحوا غير عند البسيكولوج تاع المستوصف اللي قدامكم سي سوفيزون. ما تحبيش تجوزي وليدك عند البسيكولوج تقولي يتاثر، روحي انتي تفهمك كيفاش تسيري معاه وسيري معاه، وان شاء الله يوغا با دي كومبليكاسيون، ما يتريشوش في لو ريجيم ديالهم. فهموا لونفون تاعكم ماكسيموم بلي ما يقدرش ياكل، سي دونجورو ليه للصحه ديالو. فهموه كيما يقولوا بلا ما تخلقوا له عقده. اهم حاجه انكم ما تخلقولوش عقده بالمرض ديالو، باسكو هذه حميه غذائيه والحمد لله يلقاو واش ياكل. كي يلقاو واش يدي معاه واش ياكل، ما يحش روحو بيزار، ما يحش روحو مختلف على الاخرين. الوغ انا سي بور صح حبيت ندير دي ريسيت بور لي زونفون هكا. ولا عجبكم لو كونسيبت نزيد دوطخ ريسيت دوطخ ايدي باش تنوعوا لهم في اللوجه هكا ما يحش روحو ديفيرون. انا دوك هنايا كملت كامل الحبات ديالي، نديرهم في الفوق على درجه حراره 120 يوليو لنا دوغي برك، ونحيهم ونشوفوا لو ريزولتا كيف. فوالا انا بعد ما نحيت لي كوكيز تاعي من الفوق شدوا لي قيس 20 مينوت تاع طياب، جاو دوغي فيهم شوكولا لداخل جاو يشهيو. انا نقول لكم ان شاء الله لا ريسيت تاع اليوم عجبتكم، ويعني ماشي غير للصغار، يقدروا ياكلوها صغار وكبار، ميم اللي يحبوا يدوا معاهم للخدمه ولا لافاك اللي يقرا في لافاك. انا نقول لكم لا ريسيت الجايه ان شاء الله. ولا عجبكم مي فيديو ومي ريسيت ما عليكم غير تبارطاجوهم مع كامل السيلياكيين هكا باش تعمل الفائده. ونكون لو كان فدتكم شويه برك بحاجه صغيره ولا معلومه صغيره، لاني اللي يحب يتبعني يوميا نحط دوت ريسيت دي زيدي تاني نقصروا. روحوا ابونيوني في انستغرام، نخليه لكم هنايا الانستغرام ديالي هكا نكونوا اون كونتاكت ديريكت. ميم اللي يحبوا يسقسوني على لي ريسيت ايتو وعندهم دي بروبوزيسيون دو ريسيت، انا نقول لكم لا ريسيت الجايه ان شاء الله في اون اوتر فيديو.